Salam alaikum, إذا نكملوا la série d'exercices sur le cours d'énergie potentielle électrostatique. Alors, on a la série, l'exercice 5. On considère 3 points A, B, C situés sur l'axe OX dans un champ électrostatique de vecteur E. Alors, la valeur, c'est l'intensité de le champ. Avec le module, on a le module le vecteur unitaire I est égal à 10 cm. يعني هنايا هاد l'axe OX راه مقسم ب 10 cm. 1. Calculer la tension UAB, UBC et UCA. Alors, بالنسبة UAB est égal à VA moins VB. D'après la définition de la différence de potentiel, VA moins VB est égal au produit scalaire de le vecteur champ électrostatique ou le vecteur AB. Alors, هنا عندي le produit scalaire. إما ندير la projection ديال les deux vecteurs ولا نكتبوه هي E fois AB fois cosinus l'angle entre E و AB اللي بغينا. Alors, إلا درنا la projection E هي E fois I وبالنسبة للفيكتور AB هي XB moins XA fois I. Alors, شنو كيعطيني هذا هو E facteur de XB moins XA. كنعوضوا بلي فالور. alors عندنا E هي 2 fois 10 à la puissance 4 بالنسبة ل XB راه هي 40 سنتيمتر لأن كل تدريجة راه فيها 10 سنتيمتر. بالنسبة ل XA راه هي 20 سنتيمتر وكنحولوا للمتر وكنلقاو UAB تيغال 4000 فولت. بالنسبة ل UBC نفس الطريقة. alors UBC راه هو VB moins VC. Alors, la différence de potentiel VB moins VC, il y a le produit scalaire de E ou BC, le vecteur BC. Alors, pour نحيدو هاد le vecteur, il y a E fois BC fois cosinus 0. يعني هاد E راها عندها même sens مع même direction ou même sens مع BC. يعني l'angle بيناتهم هي 0. cosinus 0 c'est C1 كتبقى لي هي E fois BC يعني la distance BC. alors la distance BC هي 20 سنتيمتر ولا كنديروها الطريقه بحال يعني هنايا درت بطريقه وهنا بطريقه وكيبقاو بحال. alors كنعوضو كنلقاو سي 4000 فولت. même chose بالنسبه ل UCA. alors هي VC moins VA و VC moins VA هي le produit scalaire de E ou CA le vecteur CA. alors هنايا الا خدمنا بهذه الطريقه راه لونغل اونتر او و سي ا. alors سي ا راه هي هاد سي ا يعني في هاد لو سونس هذا وبالتالي لونغل بيناتهم هي 180 دوغري. كوسينوس 180 دوغري سي موان 1. alors غادي تبقى لي هي موان او فوا سي ا. alors من سي ل ا كاين 40 سنتيمتر. alors كنعوضو وكنلقاو بان او سي ا تيغال موان 8000 فولت. ويمكننا نستعملوا طريقه اخرى اننا نطبقوا لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون اللي شفناه في ترون كوما. يعني لي طونسيون ممكن اننا نجمعوهم. يعني يو سي ا ايغال يو سي بي بلس يو بي ا. حنا عندنا يو بي سي. alors يو سي بي ايغال موا يو بي سي. alors حتى هادي يو بي ا راه ايغال موا يو ا بي. هادي راه حنا ديجا حسبناها هي 4000 فولت. حتى هادي هي 4000 فولت. alors شحال غادي تعطيني يو سي ا سي موا 8000 فولت يعني بحال. alors غتقولوا لي في هاد لا كيسيون علاش ما استعملناش هاد لا ريلاسيون هادي او ايت ايغال ولا او ايت ايغال او ديفيزي بار دي ونحددوا هاد او. alors هاد لا استعملنا هاد لا ريلاسيون يمكننا نحسبوا او ولكن نحسبوا لا فالور ابسولي ديالها لان هنايا كنستعملوا لا فالور ابسولي. ما غاديش تعطيني فكره على لو سيني واش هاد لا طونسيون بوزيتيف ولا نيجاتيف. يعني كنرجعوا لا ديفينيسيون دو ديفيرونس دو بوتنسيال. De déterminer la distance entre deux plans équipotentiels qui ont une différence de potentiel, U1 est égal à 5000 volts, puis I2 est égal à 15000 volts. Alors, هنا غادي نستعملوا هاد la relation. عندنا E و عندنا U. alors ممكن نحسبوا la distance في الحالة الأولى هي U1 divisé par E. عندنا هاد U1 هي 5000 volts و E c'est 2 fois 10 à la puissance 4. وكنلقاو لا ديستانس اونتر لي دو بلون ايكيبوتونسيال. الوغ راه شرحت لكم في الدرس شنو كنقصدو بدو بلون ايكيبوتونسيال. يعني واحد لو بلون ولا كنقولوا سيرفاس ايكيبوتونسيال هي واحد لا سيرفاس اللي كيكونوا لي بوين كاملين عندهم ميم بوتنسيال. الوغ مثلا الا كان عندي لو شون يونيفورم و اوريزونتال
الوغ لي ليني تا هما غادي يكونوا اوريزونتال. الوغ هاد لي بلون هادو غادي يكونوا متعامدين مع هاد لي ليني دو شون. الوغ هاد لي بلون هادو ولا لي سورفاس راه كنسميوهم دي سورفاس ايكيبوتونسيال، يعني كيكون لو بوتونسيال كامل، يعني هاد لي بوين كاملين كيكون عندهم ميم بوتونسيال. وبنفس الطريقه كنحسبوا لا ديستانس فاش كيكون هاد لا طونسيون 15000 فولت. الوغ D2 est égal U2 divisé par E كنلقاو 0.75 متر ولا كنحولوها للسنتيمتر. الوغ في هاد لا كيسيون شنو ممكن نستافد؟ بان هاد لي بلون ايكيبوتونسيال ولا لا خدينا دو بلاك راه كل ما كانت لا ديستانس بيناتهم صغيره كل ما كان خاصنا واحد لا طونسيون اللي هو صغير بور كريي لو ميم شون. يعني بغيت واحد لو شون دانتونسيتي 2 ولا 2 fois 10 à la puissance 4 بحال اللي عطاونا هنايا. الوغ الا باعدت ما بين هاد لي دو بلون راه خاصني واحد لا طونسيون اللي هو كبير. كل ما قاربت بيناتهم كنحتاج واحد لا طونسيون اللي هو صغير. 3. Calculer en joules puis en électronvolts la variation d'énergie potentielle électrostatique d'une charge Q est égale 3E lors de son déplacement du plan équipotentiel A au plan B. Alors, nous savons que la variation d'énergie potentielle électrostatique est égale moins le travail de la force électrostatique appliquée sur la charge من A ل B. Alors, بالنسبة لهذا le travail نخليو هاد الموا هي هادي. الوغ بالنسبه لو طرافاي هو اف هو لو برودوي سكالير ديال لا فورس الكتروستاتيك. الوغ هنايا راه ما درناش واحد ليطاب، هي لو برودوي سكالير دو لا فورس الكتروستاتيك و لو فيكتور ديبلاسمون ا بي. عندنا هاد اف او est égal كيو فوا لو شون. الوغ كنعوضو كيولي لي لو برودوي سكالير ديال او و ا بي. الوغ هنا بلا ما نحسبوا هاد لو برودوي سكالير لان ديجا لقيناه هو يو ا بي. الوغ كنعوضوا ب يو ا بي كتعطيني هاد لا فارياسيون دينيرجي بوتونسييل الكتروستاتيك est égal موان كيو فوا يو ا بي. كنعوضوا بلي فالور. الوغ بالنسبه لكيو هي 3 او و او هي 1.6 fois 10 à la puissance moins 19 وعاد نضربوا في يو ا بي اللي لقيناها هي 4000 فولت. الوغ كنحسبوا كنلقاو هاد لا فالور اون جول وما نساوش الموا. الا بغيناها اون الكترون فولت كنقسموها على 1.6 fois 10 à la puissance moins 19. يعني الا قسمناها بحال اللي حيدنا هادي الوغ غادي تبقى لي هي 3 fois 4000 اللي هي 12000 الكترون فولت. ممكن نستعملوا هاد الطريقه هادي، يعني لا فارياسيون دينيرجي بوتونسييل الكتروستاتيك هي لينيرجي بوتونسييل الكتروستاتيك في البوان بي موان او بي او في البوان ا. مي هنا خصنا نردو البال للموا لان شنو كتبنا حنايا في الدرس؟ كتبنا بان او بي او في واحد البوان هي كيو او اكس ديال هاد البوان بلس سي. هنا خلاص سي ما كنستعملوهاش لان كنختزلوا بها. الو غادي تبقى لنا هي كيو او اكس، ولكن هادي فاش كناخذوا او و اكس عندهم دو سونس اوبوزي. اما الا خدينا عندهم ميم سونس راه خاصنا نزيدو الموا، يعني كتكون هنايا موا وبالتالي كنزيدو هنايا الموا لان في هذه الحاله او اي عندهم ميم سونس. الوغ هنايا ما ننساش هاد الموا كنلقى هي موا كيو او فاكتور دو اكس بي موان اكس ا. هاد كيو اكس بي موان اكس ا راه ديجا حسبناها هي يو ا بي، يعني موان كيو يو ا بي، يعني كنرجعوا لهاد النتيجه اللي لقينا هنايا. لو بالنسبه لهذا الدرس باش ما تلفوش في لي غولاسيون اللي فيه عقلوا بعدا على هاد ثلاثه بان لو طرافاي ديال لا فورس الكتروستاتيك من ا ل بي هو كيو برودوي سكالير او ا بي، بان هاد لو طرافاي est égal moins la variation d'énergie potentielle électrostatique ما بين A و B، بان la différence de potentiel ما بين deux points par exemple A و B V1 moins VB هو le produit scalaire de O à B. alors علاش عطيتكم هاد لي 3 غولاسيون؟ لان منهم كنجبدوا لي غولاسيون الاخرين. ني باغ اكزومبل في الدرس توصلنا بان هاد لو طرافاي راه هو كيو او اكس ا موان اكس بي. مي لا جيتيني شانو طبقتي هاد العلاقه هادي راها بشروط ان خدينا هاد او راه باراليل لاكس او اكس ماشي لاكس او يغريغ ولا لاكس او زد باغ اكزومبل، بان هاد او وهاد لاكس او اكس عندهم دو سونس اوبوزي. عاد لقينا هاد لا غولاسيون. اما
الا كان عندك في ليكزارسيس راه عندهم ميم سونس، راه خاصك دير اكس بي موان اكس ا، يعني هذه بشروط. الوغ شنو كدير انت؟ كتكتب لا ديفينيسيون، داك الساعه كدير لا بروجيكسيون، يعني كيبقى داك الساعه حساب رياضي انك دير لا بروجيكسيون ديال لي فيكتور وتلقى لا غولاسيون. يعني ما تطبقش هذه الا كان عندك بحال لي كونديسيون اللي خدينا في لو كور باش لقينا هاد النتيجه هذه.